السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم يا حبايبي في قناة بنات ماما أمل. النهاردة هنعمل الطقم اللي انتوا شايفينه دوت التوكة والشنطة الجميلة خالص الكيوت ديت. حاجة كده جميلة للعيد للأطفال. يلا بسم الله، يلا نعملوها مع بعض. سهلة خالص وبسيطة وما كلفتناش حاجة. الأول هنعمل عدد من السلاسل بعرض الشنطة. أنا عملت حوالي 16 سلسلة، لأن طبعا الإبرة ديت رقم 5 والخيط ده خيط قطيفة، فبيعني ايه بيكبر بسرعة، يعني مش يغلي. عملت 16 غرزة وعرض الشنطة كان 16 برضو، 16 سنتي. هنشتغل بقى فوق كل غرزة غرزة حشو. بعد ما ارتفعت سلسلة هنعمل غرزة حشو فوق كل غرزة أو داخل كل غرزة يعني. هنفضل ماشية كده لآخر السطر. وفي الحودة بقى هنزود برضو، لأن لازم تبقى هنعمل قاعدة بس خفيفة، يعني مش قاعدة كبيرة. هنخش 4 مرات في الغرزة الأخيرة كده. 3 الغرزة يعني اللي هي بتاعت السطر، وبعدين 2 اهمت، وكمان غرزة. بعد كده هخش بقى في كل قصد كل غرزة اشتغل غرزة. يعني في الحودة بعمل 4 بس. هنشتغل لآخر السطر. وصلت للناحية التانية برضو هخليهم في آخر غرزة 4. أنا كنت مرتفعة سلسلة هتعتبر برضو غرزة، وكنت داخلة غرزة يبقوا 2. هشتغل 2 كمان في نفس الفتحة. ادي 1 وادي التانية، كده بقوا 4. هنقفل بقى في آخر اللي هي في السلسلة، هنخش فيها كده ونقفل بمنزلقة. كده خلصت القاعدة بتاعة الشنطة. هنرتفع سلسلة بقى، وهخش داخل كل غرزة هعمل غرزة حشو بدون تزايد بقى. خلاص مش هنعمل تزايد، التزايد بيبقى في السطر الأول بس. هنشتغل بالشكل دوت، نفضل نشتغل في كل غرزة غرزة من غير أي تزايد. مش هرتفع غرزة سلسلة تاني في السطور. أنا هشتغل حلزون زي ما انتوا شايفين كده. هنخش في الحودة ديت مفيش زيادات بقى، هشتغل في كل غرزة غرزة. هتبدأ بقى الشنطة تتقوس اهي. اللهم صل على سيدنا محمد. هنفضل بقى نشتغل كده لغاية اما نرتفع بالشنطة. انا ارتفعت 14 سنتي، يعني ارتفعت 12 الاول او 12، وبعدين عملت بقى السطور بتاعة المنزلقة. هي الشنطة كلها 14 سنتي. كده بقى اتقوست اهي. هنفضل نرتفع بقى كده بالشكل ده بدون اي زيادات لحد ما نوصل للطول اللي انت عايزاه. يعني تشوف انت عايزة الطول قد ايه.
هنشتغل بقى السطرين بعد كده، بعد ما ارتفعت طبعا خيط القطيفة ما نشدهوش كده زي الخيط العادي بتاع الصوف او القطن، لا، بيبقى عايز يعني مسايسة شوية. هنخش بقى في كل غرزة كده بس في الحلقة الخلفية، ونعمل غرزة منزلقة سحبة كده زي السلسلة يعني، اهي نعمل منزلقة. اه خلصتها اهيت. هنبدأ بقى نعمل القلاب بتاعها كده، هي كلها على بعضها 14 بالسطرين اللي انا عملتهم في الاخر دول، وعرضها 16. هنبدأ بقى نعمل القلاب، هنعمل 5 سلاسل، او لو تصغريهم يبقى افضل، يعني اعملي 4 مثلا ولا حاجة، لان انا في الاخر ضيقت عملتها بالابرة، ابرة التنظيف يعني قفلتها. هنقفل باب منزلقة، نخليها حلقة كده، ونخش جوه الحلقة ونعمل 6 غرز. نرتفع الأول سلسلة ارتفاع، وبعدين نعمل 6 غرز حشو كده، 2 3 4 5 6. هنرتفع سلسلة، أنا شغلي طبعا في نص الحلقة بس، مش هنعمل الحلقة كلها. ادي هنعمل في كل فتحة غرزتين تزايد، اهو غرزة تزايد اهيت، التانية هنعمل فيها غرزة، وكمان في نفسها اخش برضو تاني واعمل غرزة، يبقى في كل فتحة هنعمل غرزتين، بنسميها غرزة تزايد. احنا بنعمل نص دايرة، مش بنعمل دايرة كاملة، عشان ده هيبقى القلاب بتاع الشنطة. نعمل كمان غرزة، يبقى كده دخلت في كل فتحة عملت غرزتين. هنرتفع سلسلة، ندير الشغل، ونشتغل برضو التزايد، بس تزايد عشوائي كده يعني، غرزة غرزة غرزتين، مش في نفس الحتة اللي أنا زودت فيها أدخل تاني، عشان ما تدينيش أشكال كده مثلثة. أعمل عشوائي كده، منين ما نلاقي الحتة دي عايزة تزيد نزودها كده يعني. ادي أنا بعمل 2 فرداني، وبعدين بعمل غرزة حشو، غرزة تزايد 2 اهمت، وبعدين غرزة تزايد، وهكذا. وهنزود بقى كده واحنا بنشتغلهم، منين ما نلاقي هي عايزة يعني تزايد هنزود، مش زي ما بنعمل الدايرة يعني، مش هيبقى تزايد منظم زي بتاع الدايرة. المهم تبقى الخط اللي فوق دوت اللي هو هيبقى نص الدايرة يعني، الخط بتاع نص الدايرة ده يبقى مستقيم. اه عملت سطر فوق بقى كده، سطر حشو، وعملت برضو على الشنطة نفسها غرزة حشو من الظهر، وهخيطهم في بعض. عملت غرزة سطر غرزة حشو في الشنطة، وبعدين هنخيطهم في بعض بقى، سلسلة قصد السلسلة بإبرة التنظيف العادية. اهو خيطتها اهي. هنبدأ بقى نعمل الإيد بتاعت الشنطة. بتخيطي طبعا بنفس الخيط، يا إما لو عايزة تخيطي بخيط خياطة بس نفس اللون ماشي. هنعمل بقى إيد الشنطة،
عرضها هيبقى سلسلتين اتنين بس. هعمل 3 سلاسل، واحدة ارتفاع واتنين هما السطر. وهخش في الغرزتين، كل واحدة هعمل فيها غرزة حشو، وارتفع غرزة وادير واشتغل 2 حشو. دي 1 وادي التانية. يبقى السطر بتاعي عبارة عن غرزتين، ارتفع سلسلة وادير الشغل، واخش في الفتحة الاولى واعمل غرزة، وفي الفتحة التانية واعمل غرزة، نرتفع برضو سلسلة وندير ونشتغل، وهكذا لحد ما وصلت. عملت الايد 65 سنتية، معقولة بالنسبة يعني للأطفال. لو انت عايزة تزودي اكتر ماشي، عايزة تقللي ماشي، حسب الطفلة يعني اللي هتمسك. هنفضل نشتغل بالشكل ده لحد الارتفاع اللي احنا عايزينه، او الطول يعني اللي احنا عايزينه. يا ريت يا حبايبي اللي وصل معايا في الفيديو لحد هنا يعمل لنا لايك، ولو هو اول مرة يشوفني يشترك كده ويشرفنا بالاشتراك بتاعه عشان القناة تكبر بيكم. والف شكر مقدم، فضلا منكم طبعا وليس امر. لو ارتفعت بيها اهوت، عملت طولها حوالي 65 سنتي، وسايبلها من كل ناحية حتة هي عشان نبقى نخيط بيها. هنبدأ. انا دي التوكة دي عملتها بقى، عملت لها حتة برضو كده، ممكن نشتغلها تريكو أو كروشيه. عرضها 3 غرز برضو، اللي يعجبك. عايز تشتغلها كروشيه ماشي، عايز تشتغلها تريكو ماشي. 3 غرز بس. وكنت جايبة الطوق دوت من عند بتوع الخيط يعني، بيبيعوا الخردوات وكده، وخيطتها على الطوق اهو زي ما انتوا شايفين كده. وهنعمل بقى شكل من فوق كده اهوت. هنخش كده بالإبرة. هو الأفضل إن احنا كنا نستخدمه إبرة أصغر شوية، عشان يعني سنها يبقى رفيع، تبقى سهلة في الشغل. نشتغل 3 سلاسل وننزل في الغرزة اللي بعدها، نخش كده نعمل غرزة سحبة يعني، سلسلة أو منزلقة يعني. طبعا لأن كان الخيط مشدود على الطوق. الطوق ده رخيص، ما هوش غالي يعني، هتلاقيه عند بتوع الكلف والحاجات دي والخيوط وكده. 2 3 وننزل في الغرزة اللي جنبها على طول. أو لو عايزة تعملي في نفس الغرزة تحت وتثبتيها، تبقى غرزة بيكو، تبقى برضه هي بس من الخيط تخين، فأنا كنت بنخش في الغرزة اللي بعدها. وهكذا أنا هنعمل كده الجزء اللي هو بيبقى فوق دوت يعني. مش هنعمل كلها، لأن في جزء منها بيبقى داخل ورا الودن، فما يبقالوش لازمة يعني. هنعمل بقى كده. بقت شكلها عاملة زي ما يكون فل كده، أو شكلها حلو يعني، أو ورد يعني كده. وهنعمل لها فيونكة بقى من الجنب. لو عايزة تعملي بلون تاني تشكلي يعني، تبقى حلوة برضو. عايزة تخليها كلها بلون واحد ماشي. هنعمل فيونكة عرضها 3 غرز، أعمل غرزة ارتفاع، يبقى 4 غرز، كله 4 سلاسل يعني. ادي أول غرزة، تاني غرزة، تالت غرزة. يبقى الفيونكة بتاعتي عرضها 3 سلاسل. ارتفع السلسلة وداير الشغل،
واشتغل كده لغاية اما اعملها زي 5 سنتي او حاجة، يعني مش حسب الحجم اللي انت عايزاه. هنعمل 2، واحدة للشنطة وواحدة للتوك. اهو عملتهم اهمت. هنجيب بقى ابرة التنظيف وبالخيط الابيض العادي، وهدككها كده اهو سراجة يعني كده عشان اضمها من النص. وهخيطها في قلب التوكة، وهعمل ورد كده صغير بخيط الصوف، او ممكن تعمليه بخيط القطن، يعني المتوفر عندك اعملي بيه وردة صغيرة كده، او ممكن تحطي لولي او حاجة يعني تزوقي بيه الفيونكة عشان تكسري اللون الابيض ده، يعني ايه تحليه شوية يعني يبقى لونه حلو. هنعمل التانية زيها، يبقى واحدة للتوكة وواحدة للشنطة. اهي ركبتها اهي، ركبت الوردة فوق منها وعليها الولاية، وركبت الايد خيطتها من الجناب. مفيش داعي يعني ان احنا نحط لها حلقات ولا حاجة، عايز تحط لها حلقات حط لها. وركبت زرار صغير كده عشان تبقى سهلة على الطفلة يعني. وفي اي فتحة في قلب الشغل بندخل الزرار. مش بنعمل له عروة يعني مخصوص ولا حاجة، لان الكروشيه انتوا عارفين الفتحات بتاعته بتبقى واسعة. زي ما انتوا شايفين كده شكلها جميل. وعملت للقلاب تبع طبعا شكل كده من تحت. وادي الفيونكة كمان حطيت لها وردة، التوكة يعني عملت لها وردة وحطيت ايه لولي كده. وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب تكون عجبتكم وتنفذوها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.